فين غاديين؟ اكتشفوا لا كورونيا، ما عرفت شنو هو داكشي. غنطلعوا الطوري نوسيكي، تنطلعوا نسولوا ان شاء الله. هادي بلاصه زوينه، نتوما منين جينا؟ راه بلاتي حبسي شوفوا الموجات راهم. يا الموجة، اشنا كاين واحد الاغنيه ديال يا موجة. باقي الاسمر. لا سولت عليك الموجه، قلت قالت لي مازال حبيبي باقي والله لا زوينه ديك الاغنيه. عوانو ياللي شي حاجه يا اللي على اليوتيوب. يا اللي قالت لك كاينه شي اغنيه د الموجه، قلت لها راه ديك سولت عليك الموجه. قالت عائلة الحماق. ياللي ما دابا فين غنمشيو؟ نطلعوا للفوق واش نهبطوا لتحت؟ واش اجي تشوفوا شنو كاين هنا؟ غنمشيو لديك البلاصه، راه بلاتي انا نزومي بلاصه خاصها ساعه باش نوصلوا. شوفي هنا خاصنا نخرجوا التيكي. قال لك طوري داير كولاش كنبانو الى اوفيسينا دي انفورماسيون طوري دير na oficina de información تشيو اوف تاور. هذيك تاور اوف 3 اورو 50. قال لك ريدوسيدا. علاش ريدوسيدا؟ لونيس غراتيس. وحنا دابا مارطيس نمشيو ندخلو، ما عرفت منين كيديروا داك الشيء وشنو كاين تما. ولكن انا بغيت نمشي ليش انا نجيبوني حتى للبحر. راه ديك البلاصه اللي خرجتنا في التصويره في جوجل مابس. اجي نمشيو للبحر، اش بغينا تما تنساليو ونرجعو. بعيد هذاك حبيبتي. واختي بحال اللي بغينا الطوري، نمشيو موحشين في الطوريس. اجي ديك بلاصه هي اللي غنوصل لها، واخا نعرف نبقى غاديه حتى يظلم الحال. قرب يظلم الحال. والمهم واخا قلت لك انا يظلم، راه هو الكامبو دي فوتبول حدا البحر. شحال زوينه والله. ما عرفتش هاد البلاصه. قال لك تلفت، لا تعرف. قال لك جول تعرف. شوفي كيحمر جاني باش يعرف حق الرجال. اش خلاه مسكير. شوفي هي غتطلع واحد الموجه ها هي. الله يا ربي عرفتي الراحه باقي ما وصلناش لتما كاع. الراحه شي الموجه ماشي بحال السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. الفيديو ديال اليوم غادي يكون مهدات خاصه لعشاق البحر بحالي. نتمنى ان الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. عرفتي لا منظر شحال واعر والله، مباشره فن. واخا كاين شي البرد ولكن راه منين جينا من لهي وغادي نكملوا ان شاء الله حتى لهي. فين هي ديك البلاصه هنا ان شاء الله. لا منظر والله تفن. شكون بحالي كيحماق على البحر. الله فاطمه الزهراء فين وصلت؟ فين وصلت؟ شوف الزرحه باقا. الله على الصوت على جو. سيروا معايا من ديوركم. صراحه ما بغيتش نبقى ندير فحال هذا النوع ديال الفيديوهات، ولكن طلباتهم مني زهور وطلباتهم مني شحال من وحده، داكشي علاش كنديرهم. ان شاء الله غنولي ندير سميتو غنصور فين مشيت وداكشي باش الا بغى يمشي شي حد المهم يختار يشوف ويختار ان شاء الله، والا عجباتو البلاصه يمشي ليها علاش لا. واخا البلاصه انا دابا ما عارفاش بالضبط فين هي، حيت من اللوغو وحنا جينا لا كورونيا. غنسول ضروري غنخلي لكم هاد البلاصه فين كاينه بالضبط. اصلا كنت قلبت في الانترنت على حساب شي بحار وداكشي وطلع لي هذا، وباش عرفتو ما عرفاش درت في جوجل مابس وخرجت لي ديك اللعيبه ما عرفتش شنو هي. انا نوصل لها ان شاء الله ونعاود نصور لكم وان شاء الله نعطيكم السميه اللي بغى يجي. والله عرفتي واحد الراحه وفشكل. الله شوف فشكل ما يحس باغي اللي جا لهنا. الناس ديال لا كورونيا اكيد انهم غيكونوا عارفين هاد البلاصه، والناس اخرين حتى هما يقدروا يكونوا كيجيو لهنا غادي يعرفوا كيفاش داير الجو.
صراحه كاينين الناس الكالم، الطبيعه، البحر، الخضوره والبحر. اكيد انهم غيكونوا معالم تاريخيه، ولكن باقا ما عارفاش البلاصه بزاف. ان شاء الله شي نهار ندورو نعرفوا ديك الساعه ان شاء الله نوري لكم كيفاش. مكرهتش كون هبطت لتحت. هنا ما كاين لا بارير ولا حتى شي حاجه، الهياج كامل. هنا ما كاين والو، نيشان منك للحجر وحدهم بحر. تخافيش. المهم الا عجبكم بحال هاد الفيديوهات قولوا لي باش نبقى نديرهم، وما تنساونيش بالتعاليق ديالكم في اي حاجه كتشوفوها. غنبقى غادا وكنشد لكم بحر من جوي انا كندور عليه وانا كنصور فيه. نزلني وحطني لتحت كاينش من نهبط. اخيرا قربت لديك البلاصه. هاد الباركور هادي فاطمه مزال فين وصلت. يلا ليلى كاينه الطريق. مكرهتش كل لقيت منين نهبط من هنا لتحت. بيني وبين هاد الهبطه والو شتا صابه. شوفي شحال بينك وبين الهبطه والو، كنتي غادي تطيحي. رجعي لينا. لا هادشي ما خدامش. رجع عندك يا ليلى، عندك شو الطريق منين دايزه باش تعرفني بلي مغربيه. الناس كيجيو طالعين كيجيو من الفوق من الهياج وكيجيو كيهبطوا من هنا، وانا حاج مغربيه دايزه من هنا. المغاربه الشعبيين خلينا من داك اليميني وداك الناس ديالها. انا من الناس ديال المغامرات. دابا ندوزو من الناس من الطريق ديال الناس الهاي كلاس. واشنو هو هادشي؟ شنو هو هاد السيمبول، هذا الرمز؟ دابا خليكم شي التصويره ديالو والمعلومات عليه. فاطمه هاي الهبطه. اش والله شال البحر راحه وحق الله. اش حنا بداك نشوف هادشي اللي يشوف هكا قدره ديال الله سبحانه وتعالى ما يقدر عليها حتى شي واحد. اما كاين لا كورونا لا بورونا. شوف والله العظيم الا
والله شوف والله ربي يسلط عليهم غير شي حاجه قليله. الواحد راه واش طبيت والله يا الموس اسمي. ما قلتي حتى شي حاجه ماشي هذه. لا والله انا كنرتاح، ولكن سبحان الخالق انا واخا كنرتاح حتى تشوف العظمه ديال الله سبحانه وتعالى في البحر ديالو. والله قادر ربي يدير كلشي اكيد. عرفتي هناك ما فينا وداك البالكون السلبيه. وخاص شي واحد اللي كبوط ضرب لك البرد. ايوا راه انا غير جيت لابسه داك البينوار. كاين شي البرد ولكن ماشي مشكل، على حساب هاد البلاصه تستحملي. الله علي مني. لا عافي عافي. عرفتي والله لا جات واحد المدخل عادي. جبتي لي الصاد غير خليها نقال. شديتي عليا البرد طاكيتي عليا. ناري لا نزل كاع تكون درت هاد طايح الله يستر. ما غنجلس نتصور. هذه ما مشات جالسه هاد السيده، انا ما فهمتهاش. انا جالسه عرفتي فهمتي بحال جده. الله كل ما كان صباش حتى نقدر زعما نزيد شي لقدام، اما دابا صباش حتى لا والله هادشي كنت يهز. شوفي واحد هي صباش زبد حتى. البحر شتي واحد شويه، هذا هو زبد البحر. هو اللي زبد البحر هو اللي مذكور في يقول ان الله يغفر الذنوب ولو كانت مثل زبد البحر. هاد زبد البحر تيكون هكا صفر الزبده ديال البحر، تتكون في شي بلايص كثيره بزاف وما شاء الله قد ما تتكثر تتولي لك بحال شي حاجه ما تقدريش تدخلي وسطها، عرفتي غير رغوه. تيقول ان الله يغفر الذنوب ولو كانت مثل زبد البحر. يقول لك كلشي مقرئ انا علمتك. تنقول علي تنعرف ما مقرئ حتى حاجه. لا تبي على موجه. شحال واعر. الله يحسن خزينتنا يا ربي امين. بس يا ربي راه شبيكي ولا البحر. شبيكي ولا البحر. شكال علاش؟ شوفي هاد البلاصه وري هاد البلاصه لا ربي كي تتبان هادي تقريب المسجد حسن الثاني بكازا. ايوا خاصك البحر خاصو شي شويه يطلع هذيك القبات الاخرين وهذا. حاجه واش يوصل ديك البلاصه لديك الماقع. مسجد صاحبتي مسجد، غير هذا قلت لك القبه ديالو بحال شكل المسجد. فكرناك عفكار فكرناك عاب كازا بلا. خلينا اختي عزوي تسوق لا كورونا. نمشيو الباطو يدينا حنا نمشيو لرجلينا ضربنا الطريق ونرجعو نضربو الطريق على رجلينا. كاينه ولا ما كايناش؟ دوي حشمتي. راه وليت كلي مقلاصيه. لابسه جوج كبابط جاكيطه كبوطي صافي شعل الضوء يلا وقف التليفون. شارجك الطوري داير كوليس في الليل. هذا المنظر ديالها الصراحه كيكون زوين. ما عندناش الوقت باش نزيدو نطلعو حيت باقا تابعانا الطريق بزاف وباقي نشوفو شنو غادي نقدم ان شاء الله. هاي الطريق اللي شدينا قبيله صراحه كاينه شي طريق على رجلين، ولكن البلاصه كتستاهل صراحه ديك الطريق اللي كتضربوا عليها. مره كندوز شي بالكم من حداكم. باش كنا جالسين داز شحال من باركيت راه واحد ما عرفتش غيبان ولا لا. صافي غنشوف الا درنا نصوروا شي حاجه اخرى. ما عرفتش باش غنحبسوا الليله. خارجين من الصباح تقريبا واخا ما خرجناش بكري من الدار. المهم كنت باغا نصور لكم في بريمارك ما لقيت حتى شي حاجه زعما اللي مهمه، ولكن شريت منها شي حاجه ان شاء الله دابا نوريها لكم فاش نوصل للدار وصافي. المهم لحد الساعه ما عرفتش غنكمل الفيديو ولا لا، ولكن هادشي اللي كاين هاد الساعه ان شاء الله نصور لكم من بعد. الا لقيت ما نصور ولا ما لقيتش ان شاء الله فيديو اخر يكون احسن من هذا. مارك صراحه ما لقيتش شي حاجه مهمه انني غنصورها. داكشي اللي تما ما عجبنيش، يعني ما كايناش شي حاجه انتريسانتي من غير هذا المنظم ديال المكياج. داير 3.50 ها هو كيجي على هذا الشكل، تقدري ديري فيه اللي بغيتي. صراحه زوين، هذا هو اللي عجبني. حاجه اخرى ما بانت لياش وصافي هذا ما كان. نسيت مصور صراحه هاد النظر كيجيو واعرين صراحه عجبوني. في الاول ما كون قالها لي شي واحد ما نقدرش نزعم على بحال هاد النظر، ولكن صراحه الله تيفني وما غاليينش. الثمن ديالهم رخيص بزاف.
الهضر ديال الدراوش. 4 اورو صراحه كيجيو في سميتو زوينين. صافي شريت غير هذا والمنظم ديال المكياج وصافي. كتهز شي شويه غير باش تجمع شي بحال الماسكارا والحوايج اللي كتكوني كديريهم تقريبا كل نهار، ولا المهم اللي كتستعملي بزاف تقدري ديريهم فيها.